أدري. إيش؟ صحيح، بالضبط. لا، ما يصير تقول مرة ثانية. بالضبط، okay. ما تتجاوز. هل أنت جميل؟ هيفا؟ Of course not. يعني ما أنت هيفا. حمارة أنت؟ خلص دخلت تتخيل السعودية هم عيال الكلب، ساعة كاملة في السعودية، البحرين ولا شيء، ثواني. طبعا أكيد. غريب غريب، وين السيارات الزحمة دي؟ أو هم يتعمدوا؟ أكيد لا. ما أدري، ما أدري، بس شوف البحرين ولا شيء، جوازات فاضية، جمارك فاضية. البحرين حلوين بس السعودية مسخرة. يا عمي شيلي خلاص. ولا حتى أنا. يا بلد. لا، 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 أبغى أشيل رجلي. من الموية. غاية. ستاربكس أو ما أدري. ماما، انتي حنسوي جلستك أول، صح؟ ايوه، بدري، الوقت لسه 12. اسوي جلستي وادخلوا الاسرة، جيبوا لي shower gel. كروسانة. جيبوا انتوا، اجيبوا لكم فطور. من وين طيب؟ ستاربكس؟ الاسرة full كروسانات. ما ناخذ من ستاربكس؟ حبيت أمانية، لهجتها، مشيتها كويتية، لهجتها إماراتية. حبيت أمانية. مشيتها كويتية. مشيتها كويتية. وش؟ لهجتها إماراتية. لبسها قطرية. قطرية. قطرية، قطرية. لبسها قطرية. يا ويلي. أعطيت لوسي إقامتها؟ لا. أديها. وهذه الأخلاق وهذه الثقافة والمبادئ وهذا الإسلام، هل هذه